انا ما غلط معك، بس انا ما غلط معك. انت بتعرفيني شيء؟ انت ما بتفهم. انت شايفتيني شيء؟ ما بدي اشوفك. هيدا 2023 هيدا خلص. اذا بدك لو سمحت خلص. شوفي مدامي كان تحت؟ ايه ايه. شو بدك تعمل؟ بدك تعمل ليش اخرتوه هالقد؟ ما كانت عندي زبونة. ايه طيب سويت لها وجهها؟ اوكي اوكي مدام. بس سوري يعني دوماتير ولا مدام؟ مدام. بدك تعملي شيء للسهرة يعني سامح الناعم شيء يعني؟ شيء مش اوفر. نعم؟ شيء مش اوفر يعني. ايه نعم. ايه لابسة فستان ولا لابسة شو؟ بس يعني. ايه نعم؟ بس فستان. إيه له فتحة ولا بلا فتحة؟ لا أكيد ما فتحة. لا أنا بسألك لا كيف بدي أعمل موديل الشخص؟ لا أنا بدي ميك أب خفيف بس. إيه ما أنت رح ترجع تعمل شعراتك عندك. إيه صح. إحنا وصلنا بال 2023 الميك أب كل شيء وارد عليك. الفتحة إلى ميك أب واللي مسكرة طبعاً. معقول أنا هلا أعطيكي سحبة وحدة مثلاً طول كيف أعطيكي الميك أب؟ بدي أعطيكي ناعم مرتب. إيه بليز ما بدي ميك أب أوفر يعني ولا قوي ولا سموكي ولا إخوان. بدي ناعم. نحن ان شاء الله رح نعمل لك شيء كثير واو. بس بدي اياك ترجعي بس تضلي هيك مسكره بس. او ماي جاد او ماي جاد. بدي اياك تعمل لي شيء الحمد لله. ما تقوي الميك اب لو سمحت. طب قومي اشتغلي عني بقى. لا مش موضوع اشتغلي عني بس ما بدي الميك اب. انت اول مره تجي العمل هون؟ ايه اول مره. انا قبل بمره عاملي شعر هون. ايه وهلا كنت جاي اعمل بوتوكس لشعري. شو اللي تعمل؟ بوتوكس. قلت بدي اجرب هيك. هذا الميك اب صعب حدا يشتغل بالتكيل. هذا الميك اب انا ما بشتغل لحدا بكل صراحه. هذا الميك اب من اجمل ميك اب هلا 2023 العالم رح تبلش تشتغل فيه ان شاء الله يعني كلهم. ورح تلاقي كل الصبايا بال 2023 مستعملين هذا الميك اب لانه هذا الميك اب هلا هو النجاح. هو هذا النجاح مشان المرة ما بقى تحط ميك اب كثير كثير ما فيها شيء هيك ناعم. وانت بتعمل ميك اب هون؟ نعم. انت بتعمل ميك اب؟ انا جيت جديد لهون هذا الصالون وصديقي يعني السيد محمود صديقي هون. بس انا شو قلت؟ قلت يعني المفروض نحن نفرجي العالم بال 2023 كيف صرنا. عرفتي كيف؟ يعني بال 2023 كيف صرنا؟ لانه البلد كله عم يتغير. بعدين كله نحن عم نغير للاحسن. خليكي معي هيك لو سمحتي. وهيدا خليكي خليكي معي هيك شوي. يعني عارفين بياخذوا بيستعملوا لنا الاغراض بيستعملوا الكل. خليك هيك لو سمحت. لا
لا لا لا لا لا ما انا ما بكبر ما بكبر لا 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 انا ما بكبر وبعدين نهائيا انا بحب يطلع شيء رسمي لا ما حاعطيك اوفر لا ما تعطلي ما تعطلي ما تعطلي شفتي هذا ما طولنا كثير يعني ايدك خفيفه ايه كل العالم بيقولوا لي هيك كل العالم بيقولوا لي ايدك خفيفه خليني اعمل لك هيدي الدندوره من هون هيك وهيدي من هون هيك لا لا شو بدك بعد؟ حطيت لنا من فوق قلت لها هودي هيك برق وهيك ما تحط لي بايات لا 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 ما تعطيني هم هيدي انا هلا عم بلها منيحة هلا هيدا ميك اب لل 2023 نشفت الكحلة يعني فيني فتح؟ ايه خلص فتح خلص فتح يعني خلص عم تمزح معه هيدا لل 2023 هيك العالم رح تصير تظهر هيدا ميك اب الف هيدا بلا فلتر هيدا بلا فلتر اذا بدك تشيل شو هم؟ شيل لا بس سوري عم تحكي معي انت عم بتقولي لي شلي كيو شلي الميك اب هيك بدي اطلع انا بالشارع اذا بتريد تشيل الميك اب سوري معروف سوري ما هيك عم هيك عم بحطه اذا بتريد تشيل الميك اب معروف اذا بتريد تشيل الميك اب شو بدي شلك فيها؟ شيل المكياج هيدا اخر موديل 2023 مش الي هيدا اذا بتريد تشيل الميك اب انا عملت لك ميك اب لا ما بتحر هيك بالطريق ما بدي اعمل ميك اب شو اللي طب ما لابسه فستان اسود انت شو بدي احط لك هيك بدي اطلع انا حطيت لك اسود وحطيت لك احمر اذا بتريد شيل الفستان خلص شيل الميك اب اذا بتريد يي شيل الميك اب ما معروف بس سوري اذا بتريد وايد شيل الميك اب ليك منظر اذا بتريد تفضل تفضل ان شاء الله يلا لا ما اذا بتريد شيل الميك اب على راسي على راسي على راسي على راسي على راسي رح شيل لك يوم خلص قصدي ليش زعلتي ما بدك كل هالقد غمضي لعيونك عمل ميك اب 2023 شيله اذا بدك خلص رح شيله ما تعملي شيء بقى بالفيلم لا خلص ساكري فيني مع الغمضة عيونك زبطي كله شيله رح شيله وخلصي رح شيله وخلص ها ميك اب فلتر كان بلا فلتر كمان شيله اذا بدك غمضي عيونك زبطي خلص رح شيله انت هيك بدك خلص شو عم تعمل؟ عم شلك اياهم فرشيت بولك شيء؟ ايه شو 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 خلص اذا بتريده وين صاحب المحل؟ بس بشو بيشيلوا لنا هو؟ فرشيت البولك للحيطان هيدي بدك شيء؟ ايه ما هلا صاروا يستعملوها بال 2023 لا اذا بتريد تجيب لي فرشاي ناعمه شو هيدي الفراشة اللي عم تشيل فيها؟ بس قصدي ليه عم تعيط لا اذا بتريد عيط لي لصاحب المحل بدي جلستك طبعا هيدا منظر شو لك ياهم؟ جاي اعمل شعري انا قلت بجرب ميك اب ما بعرف شو الميك اب ما بدك نصاره هيك اذا بتريد بلا فلتر انا بدي اروح على السهره هيك طب بركي حدا شافك بالصاله وصابك بالعين هيك بنصيبك بالعين اذا بتريد لو سمحت شو الميك اب رح شو لك اياهم؟ ما انا عم شو لك اياهم بهاي ما كنت تقبل شو الميك اب اذا بتريد خلص ما بعرف شو الميك اب طب لا بعدين اذا بتريد شو الميك اب شو بدي وايبس اي شيء ما عم شو لك اياهم؟ لا ليك الميك اب عم شو لك اياهم عم بعمل خلص طب ليه عم تشوف شو الميك اب اذا بتريد عم بعمل يا خليني اعيط لك لصاحب عيط لي لصاحب يا وين ليك طلع زي لعنده شغلتوني شغلة انا انا بعيد علي ما بتعرف ان انا هو معلم ميك اب بالاذان اي معلم بلاقي لي اياها لهي الشيء عم تشتغل فيها يا عمي بدي خلص هيك بطلت ميك اب اذا بتريد يا معلم انا ما بدي اعمل شعري ولا ميك اب بدي فيلم بس هيدا الميك اب مشان بالسهرة ما بدي ما حدا يلاقي شيء انا حرة بتطلع حلوة مميزة هيدا الميك اب ليك ولا ميك اب اذا بتريد جيب لي شيل الميك اب بس انا غلطت شيء معي اذا بتريد عيط لي لصاحب المحل لطالع بس انا غلطت يا هيك مو معروف لا يا خيي بس انا غلطت شيء معي اذا بدك تشيل الميك اب بس انا غلطت شيء معي اذا بدك اذا بدك خلص اذا بتريدوا عم شو عاملين علي فيلم يعني لا بس انت مغلط شيء معي اذا بتريد جيب لي وايبس او اي شيء شيء فيلم يا خيي لابسه فستان سهره قلت لها انا قلت لها انا له فتحه قال له فتحه شو خفت انا العالم قوم يطلعوا فيها يصبوها بالعين قلت بعمل لها هيدا الميك اب ما عادش حدا بيطلع فيها انا جاي اعمل شعري ما عادش حدا بيطلع فيها بعدين انا مين عم بخدم انا عم جرب الميك اب ما عجبني بس انا ما مغلط معك ما بدي اذا بتريد انا ما مغلط معك بس انا ما غلط معك انت بتعرفيني شيء انت ما بتفهم انت شايفتيني شيء ما بدي اشوفك هيدا 2023 هيدا ما هيك رح يصير لي اول نسوان اذا بتريد مغسله وايد هيك رح يضل انا بظهر هيك بظهر النسوان هن رح يصير لي ضهر وهيك بال 2023 رح يصير لي ضهر وهيك شيل الميك اب اللي حطيته اذا بتريد قصدي ما هيك رح يصير لي ضهر
كثير مضبوط. لا بس ما في. رح نطلعك ملكة جمال. رح نطلعك هلا رح نطلعك ملكة جمال. معقول هيك بتعرفيني؟ بس خليني اعمل باري. هو اللي عامل فيكي مش انا. اول شغله الكاميرا بتاعتي وين محطوطه الكاميرا؟ بس اوضه صغيره صح؟ هيك وين انا شغال؟ شفتي شباب؟ يعني انت شفتي؟ لا بنعمل باي كلنا. بقلب الشباك. وهذا الشباك مين بده يشوفه غيره المجنون؟ يا بنسي باي. بس طول حلو ونحن عملنا لك شيء موديل كثير حلو. انا مستفز مش حلو. ثانك يو لك. عن جد ثانك يو.